السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في قناتي لي غوسيت دو سونا. وصفة اليوم هي عبارة عن بسبوسة رائعة في المذاق بمكونات جد بسيطة واقتصادية، كتجي هشيشة بزاف وفازكة حيت مسقية بالقطر ديال الحامض او الليمون. نتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبار وفرجة ممتعة. بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 2 كيسان ديال السميدة ديال الحلوى من نوعية ممتازة ما يعادل 300 غرام. غادي نحتاجو كأس إلا ربع دقيق أبيض ما يعادل 100 غرام. غادي نحتاجو كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر الخشن، 3 ديال البيضات، ساشي ديال الفاني ما يعادل 7 غرام، 2 ساشي ديال الخميرة ديال الحلوى ما يعادل 14 غرام، القليل من الملح، قشرة ديال حامضة أو ليمونة تكون محكوكة. كنزيدو كاس ديال الياغورت بنكهة الفاني. في الصراحة حسب الذوق، إلا كانت نكهة ديال الليمون فمن الأحسن. طريقة التحضير فهي جد سهلة. أول حاجة غناخدو البيض ديالنا، غادي نزيدو عليه سكر فاني، وغادي نزيدو السكر وغادي نضربوه مزيان بالخلاط اليدوي، وتقدروا تستعملوا الخلاط الكهربائي حتى كيولي اللون ديالو أبيض. ثاني حاجة أننا كنزيدو كاس ديال الزيت، كنزيدو الياغورت وكنعاودو نطربو بالطراب اليدوي مزيان حتى كيندمجو العناصر. كنزيدو قشرة ديال الحامض، قبيصة ديال الملحة، نزيدو 2 كيسان ديال السميده رقيقه وغنعاودو نطربو. غادي نزيدو كأس الا ربع ديال الدقيق الابيض وغادي نغربلوه عاد باش نضيفوه وغنبقاو كنطربو.
كنبقاو كنخلطوا العناصر ديالنا حتى كيندمجوا مزيان، والقوام ديال البسبوسه كيكون على هذا الشكل، كتكون ثقيله شويه، ما خفيفه ما ثقيله، هكا كتجي هشيشه ورطبه وزوينه ودغيا كطيب. من بعد كندهنوا المول ديالنا بالزبده والدقيق، وكنديروا فيه الخليط ديالنا وكندخلوه الفران على درجه حراره 180 درجه لمده 25 دقيقه. الفران من الاحسن انه غيكون مشعول من التحت بحال غنطيبوا كيكه عاديه، كطيب من التحت، ولا بقات شويه من الفوق بيضاء تقدروا تشعلوا من الفوق، ولكن تردوا ليها البال حتى تحمر. بالنسبه للقطر غادي نحتاجو كاس صغير ديال السكر، كاس صغير ديال عصير الليمون او عصير الحامض، كاس صغير ديال الماء، كنخلطوهم مزيان حتى كيذوب داك السكر. من بعد كنديروهم على نار مهيله وكنخليوه كيطيب، ما غاديش نخليوه حتى كيعقد، غير خصو يبقى جاري، غير كنحركو شويه حتى كيطلع فيه الفيضه هكاك وصافي. وما تكثروش السكر باش ما يجيكمش، باش ما يجيش بحال العسل. بعد ما طابت البسبوسه ديالنا غادي نسقيوها مزيان بالقطر او السيرو، وهي مازال سخونه. اول حاجه غادي نتكوها ولا نثقبوها مزيان باش كيتشرب داك السيرو اولا القطر مزيان كيتشرب وخلاص تزيين. فهو حسب الذوق، انا اختاريت هنا الكاوكاو واللوز مرمش، صراحه كيجي المذاق ديالهم زوين، وكل واحد على حسب الذوق ديالو. وشكرا.